سيمبا سيمبا أرجوك أتوسل إليك، أنت ما تستحقش تعيش. لكن سيمبا أنا من العيلة. الضباع هم أعدائك الحقيقيين، دي كانت غلطتهم، كانت فكرتهم. إزاي عايزنا أصدقك؟ كل اللي قلتهولي كان كذب في كذب. أنت هتعمل إيه؟ مش ممكن تقتل عمك العجوز. لا يا سكار، أنا مش زيك. سيمبا أنت نبيل وحكفر عن كل أخطائي. قولي إزاي أثبت لك إخلاصي. أمرني. اهرب اهرب يا سكار، اوعى ترجع. حاضر. طبعا رغباتك يا صاحب العظمة. يا أصدقائي. أصدقاء؟ هو مش لسه قايل علينا أعدائه؟ أيوة ده اللي أنا سمعته. إيه؟ لا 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 لا، شوفوا هشرح لكم. أنتوا مش فاهمين. لا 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 لا، ما كانش قصدي، ما كانش قصدي. لا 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 ل